فيها. يعني هلا لما بيجي انسان بيطرح علي شيء انا ممكن لي فهم خاص. يا اخي شو اعمل؟ يا اخي بعد دقيقتين. حرام تعملوا فتنة، مع اني مو من محبين سامر، انا سوري، بس سامر عم يقول انا غلطت، حكيت مع ماهركو طريقة غلط وهو اكبر مني، ليش تحبوا رمي الفتن؟ تفرحوا لما تشوفوا بلدين يسبوا بعض. طيب انا اجاني شخص اليوم على الخاص، والله بعرف انه من طرفك والله، ومشان هيك جاوبته هذا الجواب عشان تكون بالصورة. تمام. واحد امبارح ببعث لي وينه؟ ايوه اسمع يا ماهر، بعد اذنك كمان ابو عجلان، الكلام اللي كلمتك فيه البارح لا تخلي احد معلش ثواني شيء. مش مشكلة، لا ما راح اغلط ابو عجلان، بعرف اسولف ما راح يجرني لغلط، ما راح يجرني لغلط، ما عليك، ما راح يجرني لغلط. اسمع، هذا باعث لي بث بن سوريا امبارح انه واصل ما بعرف قديش، ماشي واصل ما بعرف قديش، وقال اكبر ستريمر، قال تعلم من سيدك، بقول لي تمام. طيب انا بدي احكم 12,000 واحد بالبث، انا بدي احكم 12,000 عاقل بالبث. اذا اجاك واحد زي هيك شو بترد عليه؟ تمام. باعث لي هيك الزلمه عامل بطوله، قلت له الله يوفقه، روح ابكي بالزاويه، تعلم من سيدك، تعلم من بطيخ. ترى حبيبي البثوث مو بالمشاهدات، والبثوث ما هي بالكلام الفاضي، والبثوث ما هي بالمضرطة. احنا قاعدين نقدم محتوى مرتب، احنا قاعدين نسعد الناس، قاعدين نلعب ونعمل تحديات ونضحك، وغيرنا فاتح دراما وفاتح خاص. تمام. بس بامكانك تشوف الفرق. طلع الخاص اول مرة وهي طلع الخاص ثاني مرة. حلو، اتجاهلته، ما انا اتجاهلته يا حبيبي. حلو، ناس بتقول لي اتجاهله، انا تجاهلته اول مرة. هذا انبعث لي اياه امبارح، جاهلته، رجع بعث لي اليوم، ماشي، وقول لي ابكي بالزاوية، يا دوب توصل هالاواخر 10 والناس ملت محتواك زريب وسكوادك الطفولي، حرك اللبن، فرجينا اذا فيك توصل هيك رقم من غير ما توزع جوائز. هذا ايش برد على ستوريتي لما قلت اليوم بدي اوزع الستيرنج. طب يا ابن الحلال، انا جاي اوزع ستيرنج، والله كنت انشر ستوري اقول لكم اللي مهتم يشتري يجيني، والله كنت انشر ستوري اقول للمهتم يشتري هيك ستيرنج ب 500 دينار 400 دينار، يعني 700 800 دولار، يجيني على الخاص. والله فتحت ستوري بدك احكي هذا الكلام، قلت اقول لك بديش ابيعه، خلني اوزعه للمتابعين بيستاهلوا. نشرت هذا الموضوع، فهم فكرني هذا المطي ما شوفوا، متابع اذا مش مدزوز الله اعلم، ان بعض الظن اثم. حلو، بحكي لي هذا الكلام وقول لي وينك هلا بالساحه عمو، وينك ما بعرف شو. قلت له يا قلبي انا قبل سنتين وصلت 70,000، قبل سنتين. فالزلمه استفزني، فانا جاوبته على الخاص، بس هم بحبوا يطلعوا الخاص، فطالما بتحبوا تطلعوا الخاص تعالوا افرجيكم الخاص. طالما بتموتوا بتطليع الخاص انا حاضر. بدي افرجيك بس، ماشي، بدي افرجيك كيف خباثة الانسان، فرجيك خباثة الانسان كيف عاملة. ماهر لحظة شوي يا امر، لعن ابوها من شغلة اذا بدي اكمل بقى ثواني. انا بدي افرجيكوا خباثة الانسان كيف مسوية، بس ليش ما بقدر اطلع هاي؟ ثواني، ليش ما بقدر اطلع فوق بالواتساب؟ حبيب قلبي يا ماهركو، ولا يهمك حبيبي، ولا يهمك، خلص لايف انت
واسمع هذا التسجيل بيني وبينك. شوف باشا، أنا يلي عامله كالتالي: أنا عامل محتوى جديد وعم بشتغل على شيء جديد إن شاء الله، وعامل فيلم قصير لحتى أعمل إعلان للمشروع الجديد يلي أنا عم بعمله. فأنا حكيت كل أصدقائي يوقفوا معي بهي النقطة، إنه يعملوا لي ستوري عندهم على الإنستغرام بعد ما ينزل العمل. اول شيء اللي بيخاف الله، اللي بيخاف الله يحكم بعدل. اللي بيخاف الله يحكم بعدل. بدك تتمضرط وتتهبر، روح تمضرط محل ما بدك، ماشي؟ بس بدك تخاف الله، لا تطلع انت اكبر من هيك. طيب ما والله انسى احكي لي. الموضوع رباب. يا عمري استعطاف الناس والاسلوب الخايس هذا، الاسلوب الخايس هذا ما له داعي. انا زلمه ما ذكرتك من يوم ما انتهى الموضوع، وسكرته معك عشان احترام للمتابعين. ترجع تفتح الموضوع ليش؟ ترجع تفتح الموضوع ليش؟ بس بدي افهم هسه كيف بدي والله لا طلعها كلها. بس ثواني. اوكي اسمع، هلا هون لما طلب مني نشر حلو، اسمع. هلا العمل رح ينزل الساعة 8 بتوقيت تركيا. بدي الستوري أنا الساعة 9. الستوري رح يصير فيها كالتالي: إنه أبو سمرة الحبيب، حبيبي سامر وحود، ألف مبروك على العمل الجديد، وبرافو عليك إنك عم تطور من حالك، وبرافو عليك على هالنقلة. حلو. أنا في هاي اللحظة شو حكيت يا جماعة؟ حلو. أنا الزلمة بعث لي، والزلمة أنا ما راح أغلط شباب، ما راح أغلط. أنا بس بدي أشهد الناس اللي أجت تحكي إنه أنا حيوان، بدي أشهدكم. تمام؟ الزلمة أجا قال لي راح أنزل عمل، وراح أنزل عمل الساعة 8، وراح أنزل عمل الساعة ما بعرف شو. تمام؟ أنا أولها في البداية ترددت. أنا يا عمي يا زلمة ترددت لأكثر من سبب، بدك تسمع. وراح أسمعك من سامر نفسه إنه معاي حق أتردد. شوف النفاق، شوف كمية النفاق. راح أسمعك بلسانك. أنا قلت له يا سامر، هاي اسمع كلامي. ابو سمره اسمع. تعرف ابو سمره؟ لحظة أولي، لحظة هون فيها مسبات. لحظة ها. ابو سمره لك لا، انا بقول لك والله هاي أنا شو كتبت له هون؟ قلت له والله بصراحة صعب شوي لأني عمري ما عملتها مع حدا. تمام؟ كتبت له بصراحة صعب شوي لأني عمري ما عملتها مع حدا. فاهم علي؟ قال لي ولا يهمك. بس مرة رخصتك سد التعاليق شوية. سادها. اوكي حلو. قاعد هذا مقدم دعم يجدي يحكي؟ شو قاعد يحكي؟ ما ضرطه. مقدمين دعم. طيب اسمع ثواني يا اخي، ليش ما بيطلع هذا فوق هون؟ اوكي هي طلع. مش راضي يطلع لي فوق يا زلمه، ليش؟ طيب قلت له والله بصراحه صعب شوي لاني عمري ما عملتها مع حدا. هذا لما بعث لي انشر لي العمل وما انشر لي العمل وما بعرف شو. قلت له والله بصراحه صعب شوي لاني عمري ما عملتها مع حدا. انا عندي علاقه مو مع سامر بس، سامر زميل عمل، يعني صديقنا في المجال، يعني صحبة أنا معه، وصحبة مع أمجد، وصحبة مع يحيى، وصحبة مع كلارك، وصحبة مع مليون روزز، وصحبة مع أبو خليل، وصحبة مع فلان، وصحبة مع أبو مشعل، وصحبة مع أوتلو، وصحبة مع 800 واحد غيره، وصحبة مع ناجي، وصحبة مع أبو الرب، وصحبة مع أبو الهيكل مع أنه كان يغلط علي، وصحبة مع 800 يوتيوبر. حلو. إذا أنا بدي أنشر لك يا سامر، إذا أنا بدي أنشر لك،
هذول اصدقاء اليوتيوبريه شو راح يشوفوا؟ راح يشوفوا ستوري شاهد عمل سامر الجديد. احكي لك ليش ترددت، بدك تسمع ايش بكيفك، راح اسمعك بصوت سامر انه كلامي صح. اسمع، راح يجي فلان وفلان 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 يطلع على الستوريات يتحسس، يقول لك ماهر عمره ما نشر لي، ليش ناشر لسامر؟ مع انه علاقتي فيك زي علاقتي بسامر. يعني راح يتحسس، هو راح يتضايق، راح يقول لك يعني حتى لو ما راجعني بالموضوع هذا اليوتيوبر صاحبي راح يقول لك طلع كيف نشر لفلان ومو عمره نشر لي. ومع ذلك مشينا تمام. ترددت اولها، قلت له والله يا سامر بخاف يصير حساسيات. اسمع، انا يعني خرب حظي غير تشغل. والله انه انا يعني بتمون على شواربي، بس يعني موضوع الانستغرام وهيك شوي صعب، يعني يمكن انت فهمتني غلط، لانه يعني بخاف يصير في احراج لقدام من ناس ثانيين، وانت بتعرف انا يعني علاقتي بالكل كويسه، وليش نشرت لسامر وما نشرت لنا، وخصوصا انه يعني ما في عمل مشترك. لو والله في بيني وبينك عمل مشترك مقطع اشي بنشره وبتنشر، ما في شيء عادي، ما حدا دخل. بس هيك راح يقول لك لا، فاهم كيف يعني، ما بدي حساسيات مع حدا، فهمت علي؟ قلت له ما بدي حساسيات مع حدا، يعني انا لا غلطت عليك ولا قلت لك روح طير ولا قلت لك اشي مش كويس، قلت لك ما بدي حساسيات مع حدا. تمام يا اخي ما غلطت فيك. donation. يا عمري انا ما بقبل حدا يغلط ببثي، بس انا ما بسيطر على 17,000 واحد يا روحي. يا اخوان اسمعوا تمام. وقلت له يا سامر والله انت بتمون على شواربي، بس موضوع الانستغرام شوي حساس. اصلا ادبيا يا زلمه كلنا يوتيوبريه وكلنا ستريمريه وبنفهم. يا زلمه ما في حد بطلب من حدا ستوري انستغرام لله والوطن يا اخي. يا اخوان روح اسالوا 800 يوتيوبر، اسالوا 800 واحد، ما حدا بنشر لحدا يا اخي ببلاش. ولكن اسمع شو هو جاوبني. هسه انا قلت له ما بدي حساسيات، شو بحكي عني حيوان وكلب. اسمع شو جاوبني. لك يا حبيب قلبي يا ماهر، والله لا تشيل على بالك ابدا، والله انا فهمتك غلط مزبوط. لا بالعكس يا ابن الحلال، لا ابدا ما عندك اي مشكله، لانه هذا الشيء يعني هذا الشيء خاص فيك. انا ما فيني اجبر الناس على شيء خاص فيا. يعني هلا انا لما بيجي انسان بيطرح علي شيء، انا ممكن لي فهم خاص، لي في تفكير خاص، وانت تفكيرك اوكي عنده انا 100%، ما في اي مشكله، خذ راحتك وابدا. يعني انا مثل ما بيقولوا كنت مفكر شيء وبعدين يعني اجاني شيء ثاني، ما في اي مشكله حبيبي. والله انا عامل فيلم قصير لطرح محتوى جديد انا بدي بلش فيه بالقناه، وان شاء الله بس ينزل رح تشوفه انت. يعني شيء رائع من اجمل ما يكون، ما عندك اي مشكله والله. العقله يعني انه طب هو هيك انت بتقول لي اسمع، بتقول لي يسعد قلبك ابو محمود حبيب القلب وكلامك صحيح وكلامك ما بعرف شو، وانا راح وعندك حق تتردد وعندك حق ما بعرف شو، وانا بتفهم. طب هيك عم بتقول لي ما في مشكله، ليش ما قلت لي لحظه، ليش ما قلت لي انت كلب وانا كنت مفكرك صاحبي وتبلكني وينتهي الموضوع؟ صح يا اخوان اذا بحكي غلط قول لي بتحكي غلط. اذا انا بحكي غلط قول لي عم انت حيوان. هي انا حكيت لك على الخاص، قلت لك يا سامر انا صحبه مع كل اليوتيوبريه، على عكسك انا بس حنشر لك لانه غيرك راح يزعل، غيرك بده يزعل مش بكيفك، الموضوع مو بكيفك. وانت قايل لي بكلامك ما بقدر اجبر حدا على هالشيء، اذا اجت حلوه منك مش قلنا لا حول ولا. تمام طيب هسه اسمع شو انا رديت عليه. قلت له اقول لك انا قلت له كلمه مش كويسه، يعني اللي بده يزعل يزعل. بعدين اسمع شو قلت له بعد قديش يا جماعه باعث لي هذا المسج سمعتك اياه، ما عندك مشكله ماشي، باعث لي هذه الكلمه انه ما عندك مشكله وانا بتفهم وجهه نظرك وعندك حق انك انه ما يصير عندك حساسيات او عندك احتمال ناس
تكرهني فانت متردد منها وكذا. بعد دقيقتين راجعت حالي، قلت يا ولد اقول لك طز، اسمع شو بعثت له. بس بكره بس ينزل مقطع بعث لي ان شاء الله 8 لا بكون صاحي لانه بكون موعد بثي قرب، وخلص ابشر والله بتستاهل يا ابو سمره، وانت برضه زمان وقفت معنا ما عمرك قصرت يعني، واصيل انت وابن عالم وناس وبتستاهل خير. روح معلم طالع وانا بظهرك، روح ما عليك. يا ربي بس يا اخي شو اعمل؟ ما في اي مشكله يا ابن الحلال. يا ربي بس يا اخي بعد دقيقتين. يا ابو محمود الزلمه معروف من اول، يعني بداش هالاثنين يحكي فيها. عقلك مار، ترى احنا ما ندري بهذا الحكي، تدري احنا سكواتك ما نعرف بهذا الكلام. شرفك سمعته لحدا فيكو؟ والله والله. ما ندري ورب الكعبه وراس امي والكعبه ما نسمع هذا الكلام، بس اصلا صدمنا انه انت يعني وكلامه وكلامك واللي سواه تناقض 1000. يعني انت يعني اسمع هاي المسج الاول، يهمك ولا يهمك. هاي لما أبو سمرة. ترددت لما يا ترددت حبيب قلبي يا ماهر، والله لا تشيل على بالك ابدا، والله انا فهمتك غلط مزبوط. لا بالعكس يا ابن الحلال، لا ابدا ما عندك اي أبداً. مشكله، لانه هذا الشيء يعني هذا الشيء خاص فيك. انا ما طبعا فيني خاص اجبر فيا الناس طبعا. على شيء خاص فيا. يعني هلا لما بيجي انسان بيطرح على اي شيء، انا ممكن لي فهم خاص، لي في تفكير خاص، وانت تفكيرك اوكي عنده انا 100%، ما في اي. ليش هون ما قلت لي والله يا حيفة الصحبة؟ ليش ما قلت لي يا حيف على الصحبة وانا كنت مفكرك صاحبي؟ ويلا يا سيدي على كل حال عرفتك حقيقتك وتف بوجهي وتسكرني وتبلعني بلوك. صح. ليش؟ صح. يلا بدي افهم. ومع ذلك قال لي قال لي معك حق ولا يكون فدا كندرتك، قال لي فدا كندرتك والله ما زعلت ومعك حق تتردد، واحتمال عندك ناس تكرهني واحتمال كذا وما في عندك شيء وحاضر وحبيبي وما بعرف ايش. والله بعد دقيقتين قلت له اقول لك خرع اللي بده يزعل خرا ماشي، مع احترامي للناس اللي كان ممكن تزعل، بس يعني ايش تطيب خاطر بين اصحاب. اقول له يا سيدي خرع اللي بده يزعل خرا، ابشر يا سامر روح وانا بظهرك عمي. بعد دقيقتين يعني مسج 4:31 مسجه 4:31 هذا اللي هو ما عندك مشكلة وبتفهم وحقك كذا. 4:33 مسجي هيو يا رب الفوكس يجي هيو 4:33 مسجي هذا اللي هسه راح تسمعه. قلت له روح وطالعه، فهو هون رجع بعث لي. احراج لنفسك اذا في شيء ببالك، يعني في ممكن في امور انا ما بعرفها، ممكن في عندك اصدقاء ما بيحبوني متخانقين معي مثلا، هذا شيء وارد، فما بدي اي شيء انت يضغط عليك. انا صدقني كل المحتوى اللي عندي بالقناه وكل قناتي فدا رجلك انت، لانك انت اخ وغالي بالنسبه لي، ولا تؤاخذني بهي الكلمه. يعني انت واحد من الناس اللي انا اجوا قالوا لي بدنا نصور، قلت لهم تكرم عينكم ما في اي مشكله ابشروا، لانه انت مقامك عندي اكبر من اليوتيوب. حبيبي سامر، بخصوص انك منن علي انك صورت معاي، ترى مشاهداتي زي مشاهداتك اذا مو اعلى. حبيبي سامر هذا اسمه عمل مشترك، انت مصور مع واحد مشاهداته زي مشاهداتك، انت مصور مع واحد مشاهداته زي مشاهداتك. افرجيك، انت مصور مع واحد، انت تستفيد من متابعيني وانا بستفيد من متابعينك، بتعرفوا الطرفين على بعض، انت بتكسب اشتراكات وانا بكسب اشتراكات، مشان هيك صورت معي، مو عشان صلعتي ولا عشان سواد عيوني. لا تمنني ولا مننك، زي ما جاك مشتركين من عندي اجاني مشتركين من عندك. حبيب قلبي سامر، الموضوع مو بعدد السبسكرايبرز، الموضوع مو بعدد 3 مليون ونص ولا الموضوع موضوع 7 مليون ولا 6 مليون. الموضوع انت على كل مقطع كم بتجيب مشاهدات. انا هي مشاهداتي مليون، مليون و200، 800، 700، 900، 800، 800، 600، 900، 700، يعني هي مشاهداتي انا، وانت مشاهداتك نفس الاشي. فانت لما صورت معي مقطعي جاب اعلى من مقطعك، انا مقطعي اللي صورته معك في قناتي جاب اعلى مشاهدات من مقطعك في قناتك اللي هو دبل فيس كام. فما في مشكلة، انت استفدت عمل مشترك وانا استفدت. عمل مشترك. لا تقول لي صورت معك، ما صورت معك حسسني اني مصور مع ابو فله يعني. وحتى لو صورت مع ابو فله هو استفاد وانا استفدت، اوكي بجوز تكون الفائدة اكبر الي لانه هو مشاهداته اعلى بكثير، لكن انا وياك مشاهداتنا متقاربة سواء باليوتيوب بالفيسبوك.
انا لغايه الان انا مش عم بغلط، انا عم بحكي لك كلام لانه الموضوع زاد عن حده. يا اخي اختصرنا، سكرنا حلوقنا، احترام للناس، سدينا ثمنا. بعدين تيجي تقول لي انت على يعني لهالدرجه انت كاين حاقد علي، انت شو اسمه، تقول لي على اي اساس واحد يطلع يحكي احسن ستريمر؟ على اي اساس؟ وانت على اي اساس بتحكي عن حالك احسن كلان واقوى لاعب؟ لا شفناك ولا ببطوله، وينك وين الار تي جي؟ وين الانجازات؟ وينك وين الفراق جنز؟ انجازات. وينك وين الفراق جنز؟ وينك وين الار تي جي؟ وينك وين فريق اليلا السعودي اللي بيشاركوا ببطولات العالميه اللي زي اللي علقنا عليها هذيك اليوم؟ ما شفناك يعني، فما حد حاسبك، كل واحد ببثه بيحكي اللي بده اياه. بدك تحكي ببثك انت اجمل شخص في الكره الارضيه، ما حد راح يقول لك براتب احسن منك، حر وانت. انا بشوف حالي احسن بث بالعالم، حر يا اخي، بثي الله اكبر. ولا لازم ارن عليك مرحبا استاذ سامر كيف حالك؟ بالله يا قلبي عادي احكي انه انا احسن ستريمر في مجال بالله. بعدين على فكره الكلمه اللي حكيتها من شخص باعث لي دونيشن بقول لي برايك مين احسن ستريمر بالكره الارضيه، مين احسن ستريمر بالمنصه؟ اخذناها ترى ضحك، وقلت له طبعا اكيد انا اول واحد، وبنضحك، وبعديه فلان وفلان وفلان. وجهة نظري، وقلت احتمال اللي جنبي يقول عكس ذلك، واحتمال فلان يقول لا 1 2 3. يابا ترى انا ولد انا زلمه كبير مش ولد صغير، انا بعرف شو بحكي، الكلمه اللي بتطلع من ثمي بحسبها مزبوط. انا قلت رايي. الاحترام بيوم اللي انت سويت التحدي، اليوم تفوت على الستريمريه وتسال سؤال منو افضل ستريمر من بعدك، يعني انت بدك تحترم الشخص ببثه، وهذا بثك انت من حقك الاحترام موجود، الاحترام موجود. يعني انت كلهم ستريمر اللي فتت عليهم يابا هي عناوين البثوث كلها، اقوى تحدي في ما بعرف شو، افضل لاعب ما بعرف كيف، اقوى واحد في الحبيب، افتح لك عناوين اليوتيوب، عناوين اليوتيوب كلها. ابو فل بسمي حاله جلاد بوشيركيز، وهو حبيبي والله يعني